خواتاتي ومتابعي قناه امينه الشاو. كما كتشوفوا هنايا في هذا البلاطو هذا وجدت لكم دي مادلين وحدين كيجيو طوال بحال كيف موالفين كناخذوهم من الحانوت، وهادو حتى هما كيجيو على هذا الشكل هذا. دوز اتاي غوتات الوليدات يدوه معاهم وليدات المدرسه. بغيت تعرفوا الطريقه باش حضرت هاد لي مادلين هادو، تابعوا معايا الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر وان شاء الله يعجبكم وتجربوا بحالهم. فرجه ممتعه لهاد المادلين. كما كتشوفوا هنايا كنحتاجو كمكونات. عندي هنايا نص كاس ديال الحليب، عندي نص كاس ديال عصير الحامض، عندي نص كاس ديال السكر حبيبات، عندي نص كاس ديال الزيت، قبصه من الملح، وعندي جوج بيضات يكونوا صغيورين يكونوا بحراره المطبخ، عندي نص عاشق ديال الخميره، يعني نقولوا هذيك 8 غرام خميره ديال الحلوى. عندي بطبيعه الحال طحين. اول حاجه غادي نديروها على بركه الله، بسم الله. غادي نفقصوا البيض، نضربوا البيض ديالنا مع السكر الحبيبات مع ديك القبصه ديال الملح، نطربوهم مزيان حتى نطربوهم. نضيفوا ليهم الزيت ديالنا، السكر الحامض، العصير الحامض، ايوا غادي تنكملوا. انا دابا غنطرب الزيت اليوم كدير الخطا بزاف. غادي نطرب البيض ديالي، شفتوا هنايا واحد جوج صغيورين، يعني نقولوا وحده كبيره. نضيف ليه السكر حبيبات، نخلط مكونات كامله، نضيف الزيت، نطربهم مزيان، كلشي مفكس من كلشي، ونطربهم مزيان. نضيف حليب ثم عصير الليمون، قبصه ديال الملح. انا كنطرب كنهضر درت الليمون ديالي، نطربهم مزيان. نضيف القياس ديال الطحين، غادي يعطيني هنا تقريبا كاس ديال الطحين. نضيفو نخلطو مزيان، نجمعو الخليط ديالنا، نضيفو الخماره ديالنا. انا هنا راه ما درتوش كامل، كنطرب وكنهضر وندير. انا الا درت دابا نص كاس غادي نضيف نص كاس اخر، ها هو حتى دابا ما كاينش نص كاس. ايوا نضيف الخماره ديالي، نعجن. اعوذ بالله. نكمل الخليط ديالي في التحراك، ونتلاقاو باش ندوزو ونحطوه في المول. انا باقي ما كملش ليا الخليط في الجميع، يعني غادي نضيف طحين، نكملوا التحراك باش ما يجيكمش الفيديو طويل وممل. نجمعوا، نضيف ليه الخماره، ونتلاقاو. هنا من بعد ما جمعت الخليط ديالي، ها هو هذا كيكون على هذا القوام هذا. نسيت وطاحت لي في بالي مادامت انا درت العصير ديال الحامض، علاش لا ما نزيدش المبشور ديال قشوره الحامض. غادي نحك واحد شويه ديال المبشور هنا باش يعطيني واحد المذاق هائل. نحكو ونتلاقى معكم. من بعد ما حكيت هذاك النصف ديال حامضه، عرفتوا واحد الرائحه طالعه من هاد الخليط، يا سلام. نحطو على جنب. هكايا غادي نجيب هذيك المول اللي غادي نصاوب فيها هاد المادلين، كتكون على هاد الشكل هذا. دهنتها بشويه ديال الزبده، رشيت عليها شويه ديال الطحين. غادي دابا نبدا نصب فيها، ندير واحد الكميه ما تكونش كثيره، مهم باش نخلي ليها فين باش لا تنفخات ما تفيضش لينا وتعطينا داك الشكل ديال هاد المادلينات هذا. غادي ندير هنايا نهز واحد العاشق
نبدا نخوي المحتوى تقريبا ديال عاشق، وديك الساعه نشوف ومن بعد نكمل كلشي ونتلاقاو. بسم الله على بركه الله. بهذا الشكل هذا ما نكثرش باش ما يفادش ليا العجين، وعطيني داك الشكل اللي بغيت. نكمل على هذه الطريقه تنعمر الليمون كاملين وندخلها الفران حتى طيب ونتلاقاو ديك الساعه باش تشوفوا الشكل ديالها. المادلين ديالي ملي خرجوا من الفران زينتهم درتهم على هذا الشكل. المهم هذوك اللي كنت وريتكم كيجيو هما هادو على هذا الشكل هذا. دهنتهم شي شويه بالناباج ودرت فوق منهم شويه ديال لي فروي كونفي، كنعطي ديك الرونق في الالوان باش الدراري كيعجبهم كياكلوه. هو ديجا جاي بنين وريحه ديال الحامض طالعه منه يا سلام ما نقولش لكم. شديت دوك المول ديال لي كاب كيك حتى هما درت فيهم واحد الكميه كيجيو بحال هكا، حتى هما دي مادلين دايرين ومادلين كيجيو داك الشكل اللي هو هذا اللي حنا مسانسين كنعرفوا بهذا الشكل هذا. هادو زوقتهم بشويه ديال اللوز افيلي حتى هما دهنتهم بشويه ديال الناباج. الاخرين حتى هما دهنتهم بالناباج وزينتهم بشويه ديال لي فروي كونفي. كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو رائعين وبنان مذاق يا سلام ما نعاودش لكم. مهم هذا هو الاخر ديال الفيديو ديالي ديال اليوم. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. كفكره سهله وبسيطه للكوتي ديالنا ولا الكوتي ديال الوليدات. كما العاده اعزائي المشاهدين ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم ولي كومونتير زوينين اللي عجبكم هذا الفيديو ديالي ديال اليوم. واي تساؤل ولا اي حاجه احتاجيتوها يمكن لكم تسولوني عليها، راني راه الاشاره ديالكم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو تا هو ديال اليوم. كنقول لكم من هنا بسلامه، نتلاقاو فيديو اخر بحول الله والى اللقاء.